السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد واقتراح جديد. بالنسبه للاقتراح ديال اليوم غادي يكون عباره على فقاس اللي ما كيخطاش اي دار مغربيه في كل المناسبات وفي جميع الاعياد. بالنسبه للسيدات اللي ما كينجحش معاهم فقاس، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا جميع الاسرار ديالو. ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وشكرا. وندوزو مباشرة للمكونات. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات اللي يكونوا بحرارة المطبخ. غنحتاجو كذلك كأس ديال الزيت النباتية بعبار العنبة، وكأس غير مملوء ديال السكر سنيدة اولا السكر حبيبات. بالنسبة للفقاس ما كيبغيش يكون حلو بزاف. عندي كذلك تقريبا كأس ديال اللوز اللي رقدته من قبل في نصف كأس ديال ماء الزهر، تقريبا واحد 2 ديال السوايع. الا ما بغيتوش ديروا اللوز ما كديروش، اولا الا بغيتو ديروا كميه قليله على حسب الرغبه بطبيعه الحال. عندي كذلك نصف كأس ديال الزنجلان اللي حمرته شويه من قبل، وعندي تقريبا 2 معالق كبار ديال النافع، وعندي ساشي ديال الفاني اولا السكر منسم بالفاني. انا اختاريت هنا اللي فيه زهرة البرتقال. وعندي ساشي ديال الخميره الكيماويه اولا البيكنج باودر. وعندي هنايا الملحه، تقريبا راس ملعقه صغيره ديال الملحه. وبالنسبه للدقيق عندي تقريبا 500 غرام ديال الدقيق الفورس اولا الدقيق الابيض. ونبداو على بركه الله. كناخذ قصريه اللي كنوضعوا فيها 4 ديال البيضات. ضفت عليها هنا كذلك كأس ديال السكر سنيده، وضفت كذلك الفاني اللي بنسم بزهره البرتقال. ممكن تعوضوا هذا الفاني هذا بالماء الزهر، يعني كديروا تقريبا واحد ربع كأس ديال ماء الزهر باش كتعطيو هذيك النسمه. ضفت شويه ديال الملحه وكأس ديال الزيت النباتيه اللي بعبار العنبه. وكيف ما كتشوفوا غادي نخلط هاد المكونات هادو بالطراب اليدوي. كنخلطوهم مزيان تقريبا واحد 2 ديال الدقائق حتى كينسجموا مع بعضهم وكيولي لينا الخليط ابيض. ممكن في هذه المرحله هذه تستعملوا الطراب الكهربائي، يعني كتوضعوا هاد المكونات في الطراب الكهربائي وكتطحنوهم، اولا كتكتفيو فقط بالطراب اليدوي، اولا كديروا حتى يديكم كتخلطوا مزيان هاد المكونات هادو. وهنايا من بعد ما خلطت البيض مع المكونات الاخرى حتى ولا ليا اللون ديالو بحال هكا ابيض، غادي نضيف باقي العناصر. ضفت الزنجلان وضفت كذلك النافع وضفت اللوز. غادي نخلطهم شويه، ومن بعد غادي نضيف الدقيق وغادي نضيف الخميره الكيماويه اولا البيكنج باودر. بالنسبه للوز كيف قلت لكم راه كيبقى اختياري، ممكن ما تضيفوش اولا ممكن تديروا الكميه اللي بغيتو، يعني كميه ما كتكونش مضبوطه، يعني ممكن ديروا الكميه ديال اللوز اللي بغيتو. وكذلك بالنسبه لهاد المقادير اللي عطيتكم، راه عطيتكم نصف المقادير، يعني الا بغيتو تضاعفوها راه كتضاعفوا الكميه. كيف كتشوفوا دابا كنضيف الدقيق ديالي بالتدريج. ضفت كذلك الخميره الكيماويه وغادي نجمع هاد العجين ديالي. في الاخير خاصني نحصل على عجينه اللي كتكون مرخوفه شويه، يعني اول سر باش ينجح معكم الفقاس وما يتفرتش لكم في التقطاع وفي نفس الوقت ما يتشققش، كنخليو العجينه تكون مرخوفه واحد شويه. دابا انا غنجمع الخليط ديالي ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا تتمه المراحل. من بعد ما جمعت العجين ديالي كيف قلت لكم ما كنقصحوهاش بزاف. كنديروا عجينه اللي كتكون هكا في قوام اللي كيكون ما قاصحش بزاف وما جارياش بزاف. من بعد قسمتها هكا على 3 ديال القطع اللي كنحاولوا نديروهم بالتساوي، وكنحربلها بهذا الشكل، يعني كنحاول نحربلها وفي نفس الوقت كنقاد الجوانب باش هكا ما تجينيش جهه رقيقه وجهه غليظه. كنحاولوا هكا نديروهم بالتساوي. الا بغيتوا الفقاس ديالكم يجيكم كبير، ممكن ديروا غير 2 قطع ديال هاد اولا 2 ديال لي بودا. انا درت هنايا 3 وكيجي هكا فقاس اللي كيكون بحجم اللي هو متوسط. وضعت اول قطعه اولا اول بوده مفلاطه اللي مفرشه ليها ورق الطهي اولا ورق الزبده. ممكن كذلك تدهنوا ليها شويه ديال الزيت النباتيه. غادي نستمر بنفس الطريقه كيف كتشوفوا. كنحاول نحربل العجينه ديالي وكيف قلت لكم كنحاولوا نقادوها ونجيبوها بالتساوي. وهنايا من بعد ما كملت العجين اللي عندي كنحاول نضغط عليها شويه من الفوق
بهاد الطريقة هادي يعني كنحاولوا نهبطوا العجينة من الفوق واحد شوية. الهدف من هاد الطريقة هادي أن الفقاس من كندخلو كيطيب ما كيتشققش لينا. كنهبطوه باش هكا من كيكون كيطيب كيلقى اتساع فين كينتفخ، وهكا كنتفاداو أنه يتشقق. كيف كتشوفوا كنضغط عليها هكا بشوية، يعني غير واحد شوية وصافي. كنضغطو بهاد الطريقة هادي. ودابا غادي ندهن الفقاس ديالي على الوجه ديالو. خديت اصفر بيضه اللي خلطتها مع ملعقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان، وتقريبا واحد معلقه صغيره ديال الحليب. بالنسبه للدور ديال الحليب كيحيد لينا الزفوريه ديال البيض، وبالنسبه للقهوه حتى هي كذلك كتحيد الزفوريه، وفي نفس الوقت كتعطينا واحد اللون اللي محمر. يعني الفقاس كيجي اللون ديالو محمر وكيجي زوين. ممكن تعودوا قهوه سريعه الذوبان بالكاكاو مر اولا الكاكاو بودغ، يعني كديروا كميه تقريبا واحد نصف ملعقه صغيره باش هكا كيعطيكم اللون اللي كيكون ذهبي مغلوق. خديت فرشاه وكيف كتشوفوا كندهن الوجه ديالو، وما كنساوش الجوانب حتى هما كندهنوهم باش من كيطيب الفقاس كيجينا واحد اللون اللي زوين ومحمر. وباش نزوق هاد الفقاس خديت واحد الفورشات وكنحاول هكا ندير هاد التموجات هادو. كيجي الشكل ديالهم زوين. ملي كنقطعوا الفقاس كيبان لينا هاد الشكل هذا وكيجي زوين. الا ما بغيتوش ديروا تموجات ممكن ديروا هكا خط اللي كيكون افقي، يعني بنفس الطريقه كتاخذوا الفورشات وكتهبطوا خط اللي كيكون افقي بدل هاد الخط اللي كيكون متموج. وهنايا من بعد ما غادي نكمل التشكيل ديال هاد التموجات اللي درت على الوجه ديال الفقاس. خديت واحد الإبرة اللي سخنتها من قبل في العافية، وغادي نحاول ندير واحد الثقوب في الوجه وفي الجوانب ديال هاد لي بودان هادو. باش هكا من كيكون كيطيب لينا نتفاداو أنه يتشقق لينا أولا يتفلح كيف ما كنقولوا. من بعد غادي ندخل هاد لاطا للفرن اللي كيكون بارد، يعني ما كيكون سخون من قبل، كيكون بارد. كنشعلو عليه على درجة حرارة 150 وكنخليوه حتى كيطيب نصف طيبة. تقريبا كياخد لينا ساعة الا ربع. الا كان عندكم فرن ديال الغاز كديروه على درجة حرارة اللي كتكون مهيلة وكتخليوه يطيب نصف طيبة. ومن بعد ما طاب ليا الفقاس نصف طيبة خدا ليا تقريبا في الفرن ساعة الا ربع. دابا غادي نحاول نغطيه هو كيكون باقي سخون. خديت واحد المنديل اللي بللته بشويه ديال الماء، غير شويه ما كنفزكوش بزاف، وغادي نغطيو هذا الفقاس هذا. كنحاولوا نجمعوا ليه حتى الجوانب باش هكا ما يدخلش ليه الهواء. وغادي نغطيه كذلك ببلاستيك غذائي. خديت واحد البلاستيكه اللي قسمتها ومن بعد غادي نغطيه بها. كنحاولوا حتى هي نسدو عليها من الجوانب. غادي نخلي هذا الفقاس هذا انا 6 ديال السوايع وغادي نقطعوه. الا كان عندكم الوقت ولا ما كنتوش مزروبين به ممكن تخليوه حتى ليله كامله وعاد كتقطعوه من بعد. انا هنا غادي نخليه فقط 6 ديال السوايع، مده راها كافيه. يعني لا درتو هاد الطريقه كتبللوا هاد المنديل هذا بشويه ديال الماء وكتغطيوه بالبلاستيكه دغيا كتفوت 6 ديال السوايع وكتقطعوه راه ما كيتكسرش لكم ما والو. يعني لا داعي انكم تخليوه ليله كامله. هكا باش كتربحوا الوقت، ولا بغيتو تخليوه ماشي مشكل. وهنايا بديت كنقطع في الفقاس ديالي من بعد ما خليته تقريبا 6 ديال السوايع، ما خليتوش كاع بات ليله كامله. كيف كتشوفوا راه كيتقطع بكل سهوله، ما كيتفرتت ما حتى شي حاجه وكيبقى محافظ على الشكل ديالو. الا تبعتوا هاد الطريقه هذه اللي قلت لكم من الاول راه غادي يصدق معكم الفقاس 100%. حيت العديد من السيدات كيتشكاو من الفقاس، يعني مين كيكونوا كيقطعوه كيتفرتت ليهم وما كيبقاش محافظ على الشكل ديالو. الا جربتوا هاد الطريقه هذه اللي عطيتكم انا وبجميع الخطوات اللي قلت لكم اكيد انه غادي ينجح لكم 100%. وكيف قلت لكم اول سر هو ان العجينه ما كتكونش قاصحه بزاف، كتكون مرخوفه شويه. من بعد من كديروا هادوك لي بودان كتهبطوهم شويه بيديكم باش هكا يلقاو المجال فين كينتفخوا. وكيف كتشوفوا كيجي على هاد الشكل هذا.
وهنايا غادي ندخل اول لاطه الفرن اللي مسخن من قبل على 180 درجه، كيكون مشعل من الفوق ومن التحت. كنخليوه حتى كيتحمر، ما كياخدش الوقت بزاف. ما تغفلوش عليه، راه دغيا كيتحمر. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس من بعد ما حمرته في الفرن وحطيته في طبق التقديم. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالو كيجي رائع، والمذاق ديالو كيجي اروع من ألذ ما يكون. راكم كتعرفوا الفقاس المذاق ديالو كيكون زوين بزاف وكتجي فيه واحد القرمشه رائعه. كنتمنى يكون عجبكم الاقتراح ديال اليوم وتكونوا تبعتوا الفيديو حتى الاخير. وكالعاده الا عجبكم ما تبخلوش عليا بلا لايك ولا بارطاج، وشكرا.